يا جماعة ترى هنا قاعدة بكنس، وذا ال part الثاني، وعشان كذا نحن بنسوي لقطة شاشة عشان نكتب العنوان ونكتب صبر. ايوه كذا بحطها على المقطع طبعا كذا. وبشكر صديقاتي اللي شجعوني اسوي كذا. سما سما اكثر واحدة. سما هو ما بكمل أقولها لأنه هي قالت لي إني ما أقول اسمها، صح؟ انتي تعرفين حالك تشاهديني. قول ابعتي لسما يا صاحبتي، ابعتي لسما إنه تشترك في قناتي، okay؟ So قولي لها، فعشان هيك ابعتي لها الصورة، ابعتي لها صورة اللي بعتلك اياها على ماسنجر، okay؟ So ابعتي لها اياها وخلص انتهينا، okay؟ خلاص. المهم ما حدا يتدخل، ما حدا يكتب لي مين هذه صاحبتي، لاني انا ما بدي احكي اسمها، ما بحب، هي ما بتحب، okay؟ ما بعرف من وين اجوا المشتركين 2، يعني نفسي اوصل 18 مشترك عشان تكبر عائلتنا ونصير مع بعض كبار كبار. واحنا لازم نكون أمورين وشطورين عشان ترى يعني عشان تكبر عائلتنا. خلينا يعني عشان تكبر عائلتنا، قصدي انه كثر الاشتراكات. اذا تعرفتوا علي انا اسمي هيوش gamers، بس يعني انه بحبكم كثير، وانا يعني كنت انا YouTuber، بس انتوا حكيت لكم خلص، يعني خلينا نكمل اللعب. المهم بدي انظف لها الأريضة والفريضة. أريضة وفريضة. بسأل المدام ترى، بسألها إن أبي راتبي، مو بأبي راتبي، أبي شو اسمه، أبي غرفتي. هي ذي غرفتها، عشان كذا ما بتسمح لي، ما بتسمح لي. بينخضون من اللي سويته، إن ذا يخض. فين المدام يا خوتي يا أختي؟ إيه هنا صار مسبح، ودي نطت فيه وصار مسبح. مش مو بمشكلة. دكتور في حد يبي شيء؟ في حد يبي شيء؟ بقول بكتب أكل أو عصير. في حد يبي شيء أكل أو عصير؟ بشيل الشنطة. وش ذا؟ وش صار؟ Oh my god، وش ذا الحظ؟ الحظ مو بمشكلة، ذول ملابس عادية ما تخافون، يعني مو بشغالة، مو بملابس شغالة. وش ذا يعني؟ كره ما بي. الإسعاف، الإسعاف. ييه على قد من مهله، لك بسرعة مستعجل الإسعاف. ولكم هلا بيموت المريض. لا حول الله. مين ذي سكر؟ بقول له أقول لا ما بخدامة. يا جماعة اقترحوا علي اني اكون اشكال شيء، يعني انه اكون مرة خدامة، مرة صغنونة، مرة ام. اذا بدكم اليوم بدنا نعمل ام، okay؟ ف ابي بنات، بس ما بعرفة، بس ما في عربي كتير. okay ما في عرب اصلا. okay خلينا نخرج، نخرج بالكم. okay بخرج وبرجع لكم. يا جماعة هلا بدي ادخل ال map وارجع لكم. هذا part دقيقة. Hi guys، كيفكم؟ اليوم هنلعب هذا الباركور الجزء الثاني. هلا هون في عندي صديقة دخلت معي في ال map، ما بعرف اذا هي هيها بتول. بتول بتول بتول. مرحبا جميعا، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا مناح. لو سمحتوا نوقف. Inhale، بنعلي ايدينا لفوق شوي شوي. Exhale، نوطي ايدينا. Exhale، نوطي ايدينا شوي شوي. لميلة الشمال. لميلة اليمين. ممتازة. حساسية. يا ربي صاحبك كله ما يرن. أنا حاسس إنه أنت عندك شيء بيشبهك، عندك وجع نفس وجع. سيد فاروق، إذا لساتك عم تحب معناتها باجي بس فوق بوكس. اكتبي لي نفس الأدوية اللي كنت عم تكتبيها. يكفي يرن علي. منك منه يا الله، منكم متأكدة. حتى لو بتعرف أحسن نشوف طبيب نفسي. اصل من عندك خلص. معناته عندك وجع بيشبه وجع، نفس وجع. سيد فاروق، إلى فترة أنا كنت مفكرة اللي بينك وبينه لسيف مجرد نزوة، بس هلا بعد ما صار في حمل ما بتصور إنه رح تضلني ساكتة. والله يا ريت تبطلي ساكتة. شيلي موبايلك هلا واتصلي فيها لاستوديو، اتصلي فيها قولي لها سيف وتيا بحبوا بعض كثير.